دابا غنهضر بالدارجة، أحسن حاجة في العالم. في العالم العربي كاين بزاف اللهجات، ولكن غير كاين الدارجة المغربية والدارجة الجزائرية ما كتفهمش شي. استنى يبان حتى واحد ما يفهمنا. لا، فهموا غير راسنا. أنا- قول لي فيليكس، فين تعلمتي العربية؟ أنا الدارجة ديالنا. الدارجة ديالكم ديما قلت تعلمت مع مول حانوت. مول حانوت. مول حانوت. بقال. بقال. فاين؟ فين؟ في طنجة. قول لي شنو تعلمتي في طنجة؟ تعلمت بزاف، ماشي الزرودية ديالكم، الجعدة. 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 شنو الجعدة؟ الجعدة هي الغزو. خيزو. ولا الجزر في اللغة العربية. أحسن حاجة في طنجة كتجلس في الحافة، كتشوف إسبانيا وكتلوي شي لوبيا. يباك. وشي بايتر. وكاس داتاي. بايتر. أتاي مشحر. هاي اتاي مشحر. أتاي مشحر. احسن نقول سفاين عشقة. عشقر مزيان، رميلات مزيان. حتى هي الرميلات مزيانة. دوزت تما احسن fin du monde في رميلات. Fin du monde. 21 ديسمبر. 2002. OK، مع السلامة. السلام عليكم. السلام عليكم. شكرا بزاف فيليكس. شكرا ياسين، هو دريب بزاف بزاف بزاف. حتى فيليكس دريب هايلة. والمغرب احسن بلاد في العالم العربي. واه. Bye bye.